ذات الشأن، ونتابع بعض ما تناولته الصحف حول مباراتي الذهاب في سياق التقرير التالي. صحيفة عكاظ كتبت تحت عنوان مستوى هزيل، عشوائية، غياب الروح، ضيعوها النمور. خيب فريق الاتحاد آمال وتطلعات الجماهير السعودية عندما فرط في مواجهة الذهاب لنصف نهائي دوري أبطال آسيا بخسارته أمام تشومبوك هيونداي. مستوى الفريق لاقى سخط متابعيه، وهو وضع نفسه في مأزق غير متوقع في رحلة الإياب. صاحب الأرض وجد نفسه تحت ضغط تعديل النتيجة في الدقائق الأخيرة، مما أفقد ألعابه التركيز عدا بعض المحاولات الفردية التي لم تأتي بجديد. من ناحيتها علقت صحيفة الوطن السعودية على الخسارة بالقول: زيادة أوجاع الاتحاد، يخسر نصف الحلم في ذهاب آسيا. أضعف الاتحاد حظوظ تأهله إلى نهائي دوري أبطال آسيا لكرة القدم بخسارته 3-2 على أرضه ووسط جمهوره باستاد الأمير عبد الله الفيصل بجدة أمام ضيفه تشومبوك الكوري الجنوبي. وفرض العميد ليلة محزنة على جماهيره بعروس البحر الأحمر. لاعبو الفريق الكوري دافعوا بذكاء عن مرماهم ونجحوا في تحقيق فوز غال قربهم من التأهل إلى النهائي. صحيفة الراية القطرية قالت: السد يسقط سامسونج في الآسيوية بمباراة دموية. خطى السد خطوة كبيرة جدا نحو التأهل إلى نهائي دوري أبطال آسيا 2011 عندما تغلب خارج أرضه على السون سامسونج بلوينغز الكوري الجنوبي في مباراة ذهاب نصف النهائي من البطولة التي شهدت أحداثا مؤسفة لا تمت إلى الروح والأخلاق الرياضية. وكان الهدف الثاني الذي أحرزه مامادو نيانغ بداية انفلات أعصاب اللاعبين الكوريين الجنوبيين الذين احتجوا بشدة عليه، وتسبب اقتحام مشجع كوري جنوبي لأرضية الملعب في تأزج الموقف. ومن جهتها كتبت الوطن القطرية: السد قطع نصف الطريق ولقاء العودة صعب. أجمع الخبراء والمحللون على أن فوز السد بهدفين نظيفين على سامسونج الكوري نتيجة رائعة بكل المقاييس، لكنها لا تخلو من الخطورة في الوقت نفسه، لأنك مطالب بمواصلة الجهد دون توقف. المنافس قد يقلب الطاولة ويغير الأوضاع إذا حالفه التوفيق في تقليص النتيجة مبكرا بلقاء الإياب. السد قدم أداء راقيا ورائعا، لكن عليه أن يحذر من لقاء العودة لأنه المواجهة الأصعب. لا بد لأي متابع لذهاب الدور النصف